بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فإن المسلم يفرح فرحا شديدا عندما يرى انتشار الإسلام بين الأمم وعودة الناس إلى هذا الدين، وكذلك ما يراه من إسلام الكثير من الملل الكافرة والمنحرفة عن الإسلام، كيف أن بعضهم قد دخل إلى الإسلام. ولا شك ولا ريب أنه ما من مسلم يحب الله ويحب رسوله صلى الله عليه وسلم إلا وتجد أنه يفرح إذا كثر المصلون، ويفرح إذا كثر أهل الزكاة، ويفرح إذا كثر حجاج بيت الله، ويفرح إذا كثر أهل الصدقة، ويفرح إذا كثر أهل البر، ويفرح إذا كثر حفظ القرآن الكريم، ويفرح إذا كثر طلاب العلم الشرعي، ويفرح إذا كثر الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ويفرح إذا علت راية الجهاد وغير ذلك. هذا أمر ليس ثمة مجال للنقاش فيه. أن المسلم كون المسلم إذن هو يحب هذا الدين ويحب انتشار هذا الدين، ويبغض كل ما يضاد هذا الدين، ولا يريد أن ينتشر أي شيء يخالف هذا الدين. هذه قضية مفروغ منها. ولكن نحن قد أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أننا نربي أنفسنا ونلزم أنفسنا ونربي غيرنا ونسعى إلى دعوة غيرنا إلى الإسلام الصحيح، لأن الإسلام بشكل عام أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه سوف يحدث فيه ما حدث للأمم السابقة. أخبر صلى الله عليه وسلم أنه سوف يحدث فيه ما حدث للأمم السابقة. فكما أن الأمم السابقة حدث وإن افترقت، أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن هذه الأمة ستفترق، وهذا باب يسمى باب الخبر. والخبر إما أن يصدق وإما أن يكذب. والمخبر هنا هو النبي صلى الله عليه وآله وسلم. إذا لا بد من التصديق، لأن خبر الله وخبر الرسول صلى الله عليه وآله وسلم الذي ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم الحديث الصحيح أو الحسن، ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فيجب عليك أن تعتقد إن كان في اعتقاد، أن تعمل إن كان في عمل، أن تصدق إن كان في تصديق. فهنا النبي صلى الله عليه وسلم يخبرنا أن أمته ستفترق على 73 فرقة، ويخبر أن هذه كلها في النار ويستثني واحدة. وفي الحديث الآخر أن النبي صلى الله عليه وسلم العرباض بن سارية يخبر الصحابة وأنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، اللي هو 72 فرقة والاختلافات الكثيرة، فسيرى اختلافا كثيرا. إذا الاختلاف واقع، ومن كان يؤمن بالله ورسوله يجب أن يعتقد أن الاختلاف واقع، لأن هذا خبر الله وهذا خبر رسوله، كما قال تعالى: ولا يزالون مختلفين. فلا يأتيني شخص يناقشني ويقول لي أنكم فرقتم الأمة، لأن إذا قال هذا الكلام أقول له كلامك باطل، لأن الذي أخبر الأمة تفترق الله ورسوله. لكن إذا أردت أن تناقشني وتناصحني بين لي أنني فرقتهم عن الكتاب والسنة، فرقتهم عن الفرقة الناجية، فرقتهم على ما كان عنه أصحابه، هنا أستمع إليه. يعني مثلا إذا الكتاب والسنة يأمر بكذا وأنا أمرت بخلافه وأنت فرقت الأمة، إذا افتراق الأمة وعدم افتراقها مربوط بالصراط المستقيم، وأن هذا صراط مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. إذن الله سبحانه وتعالى بين لنا أن الأصل في الاجتماع هو صراطه وسبيله، والأصل في التفرق هو السبل المناسبة المخالفة له. بهذه الطريقة أنا أستنبط. مثلا رجل حلف بغير الله
ودعا الناس إلى ذلك. نقول أنت فرقت الأمة. لماذا؟ لأن الأمة مأمورة بالكتاب والسنة أنها تحلف بمن؟ بالله. من حلف بغير الله فقد أشرك. وأنت فرقت الأمة عندما قلت أجدت لها أن تحلف بغيره. رجل علق تميمة ودعا الناس إلى هذا التعليق. أقول أنت فرقت الأمة. لماذا؟ لأن كل من يقول من وضع تميمة فلا أتم الله لا. وأنت فرقت الأمة بأن دعوتها إلى التمام. أنت فرقت الأمة لأنك شددت الرحال إلى غير المساجد الثلاث، والنبي صلى الله عليه وسلم قال لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد. أنت فرقت الأمة لأنك تأمرها بأن لا تصلي صلاة الجماعة، والنبي صلى الله عليه وسلم أمر بصلاة الجماعة. أنت فرقت الأمة لأنك دعوتها إلى الربا، والنبي صلى الله عليه وسلم الله عز وجل حرم الربا. عندما كفرت المرابين فرقت الأمة عن الحق. أنت فرقت الأمة عندما دعوتها إلى الزنا والعياذ بالله، دعوتها إلى الخمر، دعوتها إلى تحصيل الصفات، دعوتها إلى كذا والله ورسول الله بإثبات الصفات. إذا التفريق والتجميع ضابط الكتاب والسنة كما قال وسلم فتفرق هذا مع السنة فرقة كلها في النار إلا واحدة ما كنت عليه أنا يوم القيامة. لا يأتيني شخص أنا أمر بالدليل وأمر بالحديث وأمر بالسنة ثم يقول فرق. مستحيل. هو الذي فرق، لأنه هو الذي فرق الناس عن كتاب السنة. فأنا عندما أتي وأقول الناس أثبت الاستواء، استواء الله على عرشه الرحمن على السماء في السماوات، واضح ولا لا؟ ثم يأتي شخص ويقول إن الله لم يستوي وينزل كتب في هذا. من الذي فرق؟ الذي يحذر من هذا الشخص ويأمر الناس أن يثبت الاستواء لأن الله أمر، أم ذلك الذي ملأ كتبه في تحصيل الصفات تفرقهم عن الكتاب والسنة. فكيف يمدح هذا ويذم هذا؟ كيف يمدح ذلك الذي عطل الصفات فأبعد الأمة وفرقها عن الكتاب والسنة وإثبات الصفات، ويذم ذلك الذي أثبت الصفات وجمع الأمة على ما قال الله ورسوله. إذا الذي يفرق ضابط التفريق وضابط التجميع هو كما قال عز وجل واعتصموا بحبل الله جميعا، وكما قال تعالى وان هذا صراط مستقيما، وكما قال صلى الله عليه وسلم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ. أين التفريق؟ وإياكم ومحدثات الأمور. لا يأتي نعطل الصفات والصوفي وإلى آخره ونأمر الناس باحترامه وهو فرق الأمة، والذي يدعو للتوحيد والسنة والعقيدة الصحيحة وموافقة الكتاب والسنة نقول أنت الذي فرقت. إذا الذي يدعو إلى الكتاب والسنة وفهم السلف الصالح لم يفرق. ولكن الأشاعرة عندهم نحن أننا فرقنا. لماذا؟ لأنهم يرون أن الحق بالأشعرية وهو شرك. والصوفية عندهم نحن ما كما يسمون بالوهابيين أو كذا أننا فرقنا لأنهم يرون أن الحق بالتصوف. والخوارج عندهم كذلك أننا فرقنا لأنهم يرون الحق بما يعتقدون. والمرجئة عندهم أننا فرقنا لأنهم يرون الحق بما عندهم الإرجاء وغير ذلك. يعني كل فرقة تدعي أن المفرق من خالف قولها. كذلك التبليغ والإخوان المسلمين يرون أن الذي لا يوافق الإخوان المسلمين ولا يوافق التبليغ فرق الأمة، مع أنهم هم الذين فرقوا الأمة عندما ننظر أن الضابط بين الكتاب والسنة. فلم يكن يتكلم تبليغيا بهذه الطريقة ما يتكلم إلا على الصفات الست ولا فيها لا توحيد الوهية ولا تعليم الله صلاة وخروج يخرج الصحابة 40 ساعة وبدون تعليم بدون توحيد وبدون فقه وبدون كذا. هل فعل هذا المثل؟ ما فعل هذا المثل. واضح ولا ما فعل هذا المثل. ولا فعل نرسل برا من الإخوان المسلمين الذين يقول يعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه، حتى الرافضة عندما يقول عرف المسائل في كتاب ذكريات ومذكرات وهو المرشد الثالث يقول سألنا الإمام حسن البنا عن الاثنى عشرية الشيعة فقال هم مثل المذاهب الأربعة. واضح. إذن الإخوان المسلمين هم الذين فرقوا. إذا نظرنا إلى المقياس الذي المقياس الذي أمر الله به أن نقيس وأن هذا صراط مستقيما واعتصموا بحبل الله وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى من؟ الله والرسول. هذا المقياس لو طبقناه هم الذين فرقوا، وأولئك هم الذين فرقوا. كما أن الأشاعرة هم الذين فرقوا من قبل الناس عن الكتاب والسنة بتعقيده، والمعتزلة هم الذين فرقوا الناس، والجهمية هم الذين فرقوا الناس، والمرجع على جميع طوائفهم هم الذين فرقوا الناس، والخوارج كذلك هم الذين فرقوا الناس. فكيف الذي يأمر الناس بالاجتماع على الكتاب والسنة يسمونه المفرق؟ هذا أمر مردود وباطل. وهذه القضية لا بد أن تنظر
عند الناس، أن يعرف الناس ما هو وصف المفرق من الذي لا يفرق. أما مجرد كونك وجدت اثنين ثم أبعدت هذا عن هذا أصبح مفرق مو صحيح. قد تجد اثنين يطلبون بطبق يظنون أن هذا قرب إلى الله، فتنصح واحد وهم أصدقاء وإخوان، فتنصح واحد منهم فيستجيب لدعوة التوحيد والآخر لا يستجيب فيفترقون. هل أصبحت أنا مفرق؟ يعني دعوتهم إلى التوحيد؟ النبي صلى الله عليه وسلم وجد الأب مع ابنه والأم مع ولدها، صح ولا لا؟ والعم مع ابن أخيه والقبيلة مع بعضها، فجعل التوحيد، فافترق الأعمام والأخوال والأمهات والآباء حتى قتل بعضهم بعضا. فهل يذم الرسول صلى الله عليه وسلم والعياذ بالله؟ نقول فرقت الأقارب، فرقت الآباء عن الأمهات عن الأبناء، فرقت الأمهات عن الأولاد، فرقت كذا؟ لا، ذم الآخرون، ذممنا الآخرين. لماذا؟ لأنهم هم الذين ما أطاعوا الله ولا أطاعوا رسوله. لأن هذا هو ضابط التفريق، وهذا هو ضابط الاجتماع. يعني يأتي مئات في هذا الزمان ثم يجعل دعاة التوحيد، دعاة السنة، دعاة المنهج السلفي الذين يدعون إلى التمسك والكتاب والسنة على فهم السلف، ويرجعون الناس إلى دينهم الحق الذي توفي عنه النبي صلى الله عليه وسلم: تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها. يصبح هذا هو المفرق. وهؤلاء الذين يروجون كتب المعطلة بين أبناء التوحيد ويجعلون المعطلة الصفات الذين فرقوا الأمة عن توحيد الأسماء والصفات، وفرقوا الأمة عن مسائل الألوهية ووقعوا في التصوف وغير ذلك، وفرقوا الأمة في مسائل الدعوة إلى الله، فأتوا بدعوات بدعية سياسية أو صوفية، ثم يجعل هؤلاء هم الدعاة وهؤلاء هم الخيرين. والذي ينادي على الأمة بأن ترجع إلى الكتاب والسنة هو المفرق وهو المذموم، وهو الذي يلقب بألقاب سوء ويحذر منه بشتى أنواع التحذيرات من أجل إسقاطه ومن أجل إبعاد الأمة عنه، في حين أن كل تلكم الدعاية الإعلامية الجميلة تساق إلى ذلك الآخر المتبع الصوفي الأشعري، وتساق إلى كتبه من أجل أن تربى الأمة عليها. من خلال هذه المقدمة، والكلام ما راح يكون كثير بعدها لأن الأصل نعرف أننا نحن هنا في السعودية دعوتنا دعوة التوحيد مغزوة، والذي غزانا في البداية غيرنا، والذي الآن يسعى لإتمام هذه المعارك أبناؤنا. لأن الآن في دعوة شرسة قوية تسعى إلى سحق وإبعاد الناس عن علماء الدعوة السلفية، عن علماء دعوة التوحيد. يعني أضرب لك مثال بسيط. لما شباب المملكة الذين يتجهون الالتزام وحتى العوام الآن يوجهون إلى سير القطب في نفس الوقت الذي يسقط فيهم المفتي الشيخ وصالح الفوزان وابن باز وابن عثيمين وعلماء التوحيد وطلاب العلم السلفيين الموجودين اللي يدعون للتوحيد، يعني يسقط هؤلاء وتربى الأمة على هؤلاء. هذا ما معناه؟ ما معناه؟ هل معنى أن هؤلاء يريدون خيرا لدعوة التوحيد؟ لأنك إذا أردت إسقاط الفكرة فاسقط الشخص. إذا أسقط الرجل، ولذلك ماذا فعل كفار قريش؟ أرادوا إسقاط النبي بأن قالوا عنه مجنون، وقالوا عنه ساحر، وقالوا عنه كاهن، وقالوا عنه شاعر. لماذا؟ حتى لا تأخذ الناس ما يقوله. أنا الآن لما أدقق أنا ممكن أناقش في التفصيلات، ممكن أجلس يومين ثلاثة وأنا أناقش في التفصيلات، وفي أشرف لنا سابقة فصلنا في الردود عليه. لكن أنا أقول لأي شخص لو كان شخص ثالث جدا، شخص ثالث جدا ويحسن الظن بهؤلاء يعني درجة لا توصف، أقول تجلس مع نفسك لمدة دقيقة وانظر هذه الدعوة الموجودة الآن الحزبية والقدسية والسرورية والإخوانية وغيرها، هل هي ربة الأمة على علماء دعوة التوحيد بأن جعلت الأمة تلتف على ابن باز وعلى ابن عثيمين وعلى ما يخلفهم من المفتي أو الفوزان؟ هي ربة الأمة على أن يلتف على هؤلاء، أم أنها ربة الأمة على أن تبعد عن هؤلاء في نفس الوقت الذي ربتهم على أن يلتفوا على ما يضاد في كتب حفظ البنا الذي كلنا متفقون أنهم أشاعرة وصوفيين؟ إذا هل هؤلاء يريدون خيرا للدعوة التوحيد؟ أنا أسألكم بالله، ما يريد خير للدعوة التوحيد، هذا ما يريد خير للدعوة التوحيد.
دعوه يدرس الواسطية، يدرس كتاب التوحيد، يدرس من بكرة ما يشتغل، لأن باب البدعة اللي جت في هذا الزمان تختلف عن باب البدعة. باب البدعة في هذا الزمان دخلت على هؤلاء من باب الدعوة إلى الله، من باب طريق الدعوة. تأثر منهج الإخوان في باب طريق الدعوة، فحرصوا على أن يبرزوا ساداتهم في هذا المنهج على أنهم هم أئمة الإسلام، ولما نظروا وجدوا أن الذي يخالفهم في هذا الإبراز هم دعاة التوحيد من علماء ومشايخ، فحاولوا إسقاطهم، لأن الولاء والبراء تغير. يعني آبائهم الحزبيين اللي عندنا، آبائهم وأجدادهم كان ولاءهم وبراءهم على دعوة على دعوة التوحيد، على دعوة التوحيد. فاللي خالف التوحيد قالوا أعوذ بالله منه، يعني لو لقوهم واحد يصلي بدع قالوا أعوذ بالله منه. حتى كانوا أهل التوحيد بالسعودية لما يروحون إلى البلاد اللي برا يجون يسولفون، يقول يا أخي لقينا ناس في الصلاة يسوون كذا، وبعد الصلاة يقول لهم القبر يسوون كذا، ولقينا مساجد مبنية على الضوء، ولقينا ناس معها الصحن طاوة يهدروسها، يجون يسولفون لما يرجعون من السفر يروحون التجارة أو كذا، يجون علماءهم، شو يقولون علماءهم؟ اتركوهم هؤلاء الصوفية أعوذ بالله. فكان الولاء والبراء إيش؟ موجود. كانوا لما يروحون يقول لا إله إلا الله رفع راسه إلى السماء، الله في السماء، قال للجنب لا تقول إن الله في السماء، الله في كل مكان. لما يروح برا أعوذ بالله رجع هنا. ما الذي حصل؟ اللي حصل أن أعداء دعوة التوحيد ماذا صنعوا؟ قالوا لنشغل أبنائهم به. فبدال ما تنتشر دعوة التوحيد في العالم كله، لماذا لا نجعل المعركة داخل بلاد التوحيد؟ وبالتالي نشغلهم بعضهم بعض، وفي نفس الوقت نجعل أبنائهم هم الذين يحملوننا على أكتافهم، نحن يصفوا وشاعرة ويدعون أئمة في بلادهم. نجحوا ولا ما نجحوا؟ نجحوا ولا يغالبوا. وأنا أقولها لأكبر طالب علم، لا تغالب ولا تكذب على نفسك أنهم ما نجحوا، هم نجحوا. كما أن الشخص إذا كان مريض بالسرطان أو مريض بمرض خطير لازم يعترف بالمريض حتى يعالج نفسه. نحن نجح، ونجحوا نجاحا باهرا وصاعقا وقويا، وإن لم نلتفت لأنفسنا سوف يكون مهلكا. نجحوا في إسقاط العلماء، نجحوا في إبعاد كثير من عن مشايخ الكبار، نجحوا في تشويه صورة علمائنا، نجحوا في تشويه صورة ولاة أمورنا، نجحوا في تشويه صورة طلاب العلم اللي يدرسون التوحيد والسنة والولاء والبراء عليها، نجحوا في تشويه صورتهم، نجحوا في إسقاطهم، نجحوا في كل شيء. ونجحوا أيضا في أن الأشاعرة والصوفية في هذا الزمان أصبحوا أئمة، أصبحوا أئمة الدعوة عندنا. نجحوا. وأحداث 11 سبتمبر أثبتت أنهم نجحوا، وأزمة الخليج أثبتت أنهم نجحوا، ووجد الحقوق الشرعية أثبت أنهم نجحوا. فعندما أفتى العلماء بفتوى وأفتى الحزبيون بفتوى تخالفها، أكثر الناس مشوا مع الحزبيين وتركوا العلم، بل جعلوا فتوى العلماء طعن فيه. صح ولا لا؟ أحداث 11 سبتمبر لما أفتى العلماء أن هذا العمل ما يجوز وأنه أضر بالإسلام والمسلمين، مع أن الواقع المشاهد يؤيد مشايخنا الكبار في فتواهم، الشيخ الحيدان والمسكي وغيره والوزان وغيره، يؤيدهم الواقع المشاهد. فعلا تضرت الدعوة ولا ما تضرت؟ في جميع أنحاء العالم تضرت الدعوة، واضح ولا؟ ومع ذلك تجد أن العامة وغيرهم والشباب وحلقات القرآن الماسكين الحزبين كلها أسقطت العلماء عندهم. إذا الوضع، أنا أقول الآن الوضع خطير، والخطورة ليست بالخطورة الهينة التي ممكن تعالجها بشكل بسيط تحت إجراءات بسيطة. الخطورة الآن أصبحت مثل النار الملتهبة في أخشاب يابس، لأن كثير من الناس الآن أصبحت فارقة عقولها من الفهم ومن العلم الشرعي، وبالتالي أصبحت نار تشتعل في كل شخص له، لأن ما عنده مضاد علمي شرعي يرد البدع ويرد الشبع عنه. الناس انتشر فيها الجهل، الناس يسألون الآن في كل شيء، في الوضوء، يعني الوضوء يتوضأ باليوم 5 مرات وأحيانا يتوضأ زيادة عشان النوافل يسأل فيه ما يعرف شيء. الصلاة تلقاه يصلي في اليوم 5 صلوات ومع ذلك يقع في الصلاة في أشياء تبطل الصلاة ما يدري عن شيء. الناس مشغولة في دنياها والعياذ بالله، فأصبحت الناس مثل الخشب اليابس الذي أي نار تشعل كله. هيأتي شخص كما يقول بعض الحالمين أننا نحن نعتمد أبناءنا ونحن على منهجنا، وإن شاء الله هذه مجرد شباب متحمس وشباب إن شاء الله يرجعون الحق كما نسمع من بعض. والشباب متحمس إذا كان دعاة الحق بعدين 10 ضارع في النظر، والباقي كله على منهج. أصبح احنا اللي متحمسون هذه السلف القليلين. أنا ما أريد كلام حالم، ما أريد كلام ما يستند إلى الواقع. الواقع نرى بعيوننا.
هذا هو الواقع أمامك. واضح ولا لا؟ واقع الفضائيات اللي فيها قنوات شرعية، ولا واقع العامة، ولا واقع الحلقات، ولا واقع الجامعات، ولا واقع شيء. كل الواقع كله قاعد يقول إخوان مسلمين إخوان مسلمين إخوان مسلمين، سيف تطب حسب البنا، سيف تطب حسب البنا، على أشعريتهم، على صوفيتهم، على بيت عوام. بعضهم يصلي أو ما يصلي، ومع ذلك أنت تكلمت على سيف تطب قام عليك وجربناه. خلاص عبدي في كل مكان، في المدرسة يدرس سيف تطب، في كل مكان حسب البنا، المدرس في الصف يشرح الدرس 10 دقائق وباقي الدرس كله سيف تطب على حسب البنا. يعبون الروح شعبية. مسكوا في المدارس، في وزارة المعارف، في وزارة المعارف بارك الله فيك مسكوا الإشراف التربوي. تلقى شاب السنة هذه تعين مدرس سنتين وتربط التربوي. فين صارت هذه في العالم كله؟ عندنا صارت فوضى. فوضى لأن الحزبيين مجرمين. إذا واحد منهم مسك منصب ما يعترف لا في أمن ولا غيره. اذهبوا إلى ليس فقط في منطقة حفر الباطن ولا في الشرقية ولا أهل العرق الموني ولا أهل الحجاز ولا كل مكان. كل الذين يتكلمون معي يقول وزارة المعارف كل الإشراف التربوي كله صار. والله شباب يتخرجون السنة الجاية مدرس اللي بعدها ناظرة ولا صار وكيل مدير، وأحيانا ما في من مدرس والله أعرف عمر العرب من مدرس سنة أو سنة ونص أو سنتين صار مدرس تربوي موجه يأتي إلى مديره اللي درسه بالمتوسط. ثالثا مسكوا الإشراف التربوي، مسكوا التوجيه، مسكوا التوعيات، مسكوا كل حاجة، مسكوا جماعات يحفظ القرآن، مسكوا الدعوة والإرشاد، مسكوا الهيئات، مسكوا كل شيء. وليش مسكوها لكي يدعون إلى التوحيد فقط بس؟ لا، من اللي تحت أمرتهم ربوا على سيد قطب عشان يتنى. أسقطوا عنده المفتي، أسقطوا عنده الفرجان، أسقطوا عند كذا، هؤلاء عملاء، هؤلاء مباحث، هؤلاء كذا، هؤلاء يدخل السلطة، هؤلاء كذا، هؤلاء كذا. والشيخ فلان مشايخهم، الشيخ فلان سلمان هو الشيخ والعلامة، عايد هو العلامة، صفا هو العلامة، العلوان هو العلامة، فلان هو العلامة، كلها يكتبر علمه كلها تسقط، والمشايخ هذا كلها تسقط. سيد قطب هو الإمام، حتى البنا هو الإمام، والمشايخ الثانية كلها تسقط. إيش يعني؟ أنت بريش نضحك عن فتنة. دعوة التوحيد تنتشر في ولاء وبراء يا أخي. ما في دعوة تنتشر إلا في ولاء وبراء. ولاء عليها وبراء من أبيها. والإسلام من أصوله الولاء والبراء. ومثلا يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله. والنبي صلى الله عليه وسلم في أحاديثه يحذر من البدع ويحذر من الضلالات ويأمر بالسنة، فمن رغب عن سنتي فليس مني. إذا ما في ولاء وبراء فأنا يتعجب من طلاب علم من التوحيد تجدون ناخذ الأمور ببساطة والسهولة. لا كلمت قال يا أخي إن شاء الله يجونك عياله وأعرف ناس عياله كلهم سوريين وأبوهم ما يرون، يعني يشتمون أبوهم قدامه، يشتمون أبوه يعني في الحلقة معاهم وأبوه جاني، قال أبوه جاني وأبوه كذا، هو رجل يطبق ولا وبراء يذكر الشيء بحيث من الجراح خلاص أبوه من مخالف. وعندنا في حضر الباطن واحد يطبق أبوه قتلوا سجل بولة أنا رماه من هؤلاء يقول هذا ما يسلم أعطى قلبه شيء مش يوم جوز النع والله يذكر بعد وإذا بحبوه والله يضحكون يعني يشتغلوا بليه ما يضحك تحسبون من عبون الله لا يذكروا الصحابة ما يذكرون يعني رؤوسهم يذكروا الصحابة عثمان ذكروا وقتلوا. فنقصد ليش أن هذا الفكر إذا أنت شرطه عقنا تحت تجي تلقي محاضرة يقولون لي ونورضوني تلقي محاضرة يشتكوا الباب عليه تلقي محاضرة تقول صارت مع غيري وش هذا؟ ما في مجال يا أخوان. المجال يعني خطير، الأمر خطير. ولذلك أنا أوصي قد يقول لي واحد الآن طيب ما هو العلاج؟ العلاج ذكر الله ورسوله واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. نربي أنفسنا على الكتاب والسنة والمسألة، ونربي أنفسنا على الانتباه على علمائنا الذين هم أعلم الناس بالكتاب والسنة والمسألة، ثم نربي الأمة أمامنا. الناس موجودة، الناس كلها تنتظر، والناس والله الحمد والمنة درسوا
في الابتدائي والمتوسط والثانوي والجامعة عقيدة التوحيد، أصولهم صحيحة، والناس تربوا على ذم البدع، أصولهم إيش؟ صحيحة، والناس تربت على حبها للتوحيد والسنة، أصولهم صحيحة. لماذا نتركهم حتى يكونوا في معامل السروريين فيطلبوا الأمر ويقويهم مبدأ للتوحيد؟ ليه نتركهم؟ الناس تتبعهم، والناس تاريخها وتراثها وأجدادها وكتبها والرموز التي هي تراها رموز شرعية تترمز على التوحيد. مو معقولة أن نترك هذا الشاب الذي درس في الابتدائي دعوة بالتوحيد محمد بن عبد الوهاب وآل الشيخ ودعوة والعلماء فلان وفلان وابن باز وابن عثيمين، ما شاء الله شاب متربي على عقيدة التوحيد وعلى ذم البدعة وعلى السنة، ثم خليه يدخل حلقة قرآن سورية، ثم الإمام حسن يسمى المشايخ هؤلاء مجاهدين وهو قبل ايش؟ عند رموز. لماذا نتركهم حتى يكون هذه المعامل؟ لماذا نتركهم حتى تكون هذه المصانع الفكرية التي صنعت؟ لأن يا إخوان القضية مثل ما أعطيك طعام وينمو جسدك كذلك أعطيك معلومات ينمو عقلك، أعطيك كذلك معتقدات تنمو عاطفتك. مو شرط أربي الشخص أهم شيء أوفر له طعام وشراب طعام وشراب طعام وشراب، ثم بعد ذلك غيري هو الذي يوفر له فكر ويوفر له عقيدة ويوفر له ولاء وبراء، وبالتالي يصبح ديناميت موجود في أحشاء الأمة في لحظة الجبهة، فنحصل في العليا في العليا وغيره. ليه؟ صانع الفكرية موجودة ونعرفها ونعرف رموزها ونعرف كبارها ونعرف أهلها ونعرف كل شيء. لذلك نحن كدعاة حق. لماذا الناس كل تراثها وتاريخها معنا ومع ذلك نتركهم حتى ينحرفوا؟ يعني لو جئت الشاب أو الشيبة أو لأي شخص وقلت له دعوة التوحيد وأهمية دعوة التوحيد والتحذير من البدع والشرك ولازم نحافظ على دعوتنا وعلى توحيدنا، قال سمع وطاعة ولا كلامه كله صحيح، لأن أصوله إيش؟ صحيحة، لكن خلى يدخل في هذه المصانع الفكرية الحزبية السرورية القطبية، خلى يدخل فيها. تعال بعد ما قلت بعد شهر، تعال بعد 3 أيام 4 أيام. سيد قطب قال له سمع قول الشهيد الإمام عطل الصفات، قال ولو سورة الإخلاص وسورة الحديث كوحدة وجود ولو يقول عن موسى عليه السلام أنه كذا وكذا ولو خلاص ليه؟ لا نصبح على الأبراء مو على التوحيد، لا الأبراء على فكر الإخوان المسلمين. فمن كان من الإخوان المسلمين مهما أخطأ فهو الذي والى ويحب، ومن خالف فكر الإخوان المسلمين والثورية اللي عندهم يجب أن يذم، مهما كان حافظ القرآن، مهما كان فقيه، مهما كان عالم يذم ويسقط. ولذلك أول ما يدخل الشام معهم طوالي ربطوا على فكر الإخوان وعلى رموز الإخوان وعلى قضايا الإخوان والانقلابات والتفجيرات والثورات الإسلامية وحتى يصبح عنده الولاء والبراء عليها، فمن يراها إذا هو إمام ومعه حتى وإن كان مبتدعا ضالا، ومن يخالف فيها إذا هو مذموم حتى وإن كان عالما من علماء التوحيد. حصل هذا ولا ما حصل؟ في 11 سبتمبر لما أفتى المفتي أنها مسجد، وأفتى صاحب حيدان أنها مسجد، وكبار العلماء بيّنت أنها مسجد، ما الذي حصل؟ أقول 11 سبتمبر لما أفتى المفتي أنها ما تجوز، وأفتى الشيخ صاحب حيدان أنها ما تجوز، وهي كبار العلماء أفتت أنها ما تجوز، وهذا هو ما دل على الشرعي وهو الواقع، حيث أنها عندما حصلت أضرت بالدعوة الإسلامية في جميع أنحاء العالم وتضرر المسلمين في جميع أنحاء العالم، وذهبت دول كدولة أفغانستان بسبب هذا العمل، صح ولا لا؟ فكانت فتواهم فتوى علمائنا شرعا صحيحة وواقعا، لم يدعون فقه الواقع صحيحة ولا هم ما عندهم فقه واقع، لأن الواقع كله تدمر واقع المسلمين، ومع ذلك يصرون على أنها صحيحة لأنها من حزبهم طلعت. لأن عندهم المسلمين على فكرة يعني يمكن بعض الناس ما ينتبه الخنشية والسروريين، ترى هم عندهم الولاء والبراء ليس على اللي يسمعون أنتم إسلام والمسلمين، لا، عندهم حزبهم ما الذي أضره وما الذي استفاده، تنحرق الأمة كلها ما ينتبهون. يعني في أحداث أفغانستان أضرب مثال، عند أي مسلم إيش يرى؟ يرى أن فعلهم أضر بأفغانستان،
ليه؟ لأن المسلمين الذين في أفغانستان تضرروا، صح ولا لا؟ هم لا، أهم شيء أبو عبد الله أسامة بن لادن مات ولا ما مات؟ هذا أهم شيء عندهم. تقول صار الطيران الأمريكي ودمر كابل ومات 1000 امرأة و1000 طفل، ما يأثر. أسامة حي، تقول له حي، قال أنت صار بالله عليك هذا الكلام. آلاف المسلمين راح، أسامة حي حي أنت صار. لو أنه جالس بغار حي حي إذا أنت صار. وآلاف المسلمين راحت، وآلاف المسلمين التي ليست سكت وقتلت ما يهمهم، لأنهم ولاءهم وبراءهم على رموزهم وعلى حزبهم. ماذا استفدنا وماذا خسرنا؟ مستعدين يقومون حرب تحرق الأخضر واليابس إذا كان فيها فائدة لهم. واضح ولا؟ تحرق الأخضر واليابس إذا كان فيها فائدة لهم، مجموعتهم رموزهم أنها تقف. أما اللي تصلي تصوم وتزكي الناس هذه ما هم شغل فيها. العراق لما هجم على الكويت أفتى العلماء أنه باطل وأنه هذا وأن المسلمين يقتلوا وأنه قد يصير خطر على المسلمين في السعودية وخطر على المسلمين في الخليج وخطر على المسلمين بشكل عام أنه يسووا إسلامية تسوي العدوى الإسلامية وتستحلها، صح ولا؟ خطر عظيم. هم يقولون لا، لأن كسروا حساباتهم ما استفادوا شيء. يعني دخلت العراق في الكويت ما صار حكم لهم في الكويت ولا راح يصير حكم لهم في العراق. وإذا يبغى الحكم مكان ثاني صعب عليهم، إذا فبالتالي قاموا يصيروا. هم يشوفون يمكن ودولة الكويت دولة كلها راحت وخطر على السعودية وخطر على المسلمين، كل هذا موجود. ومع ذلك حسب المقياس حسب المعادلة الحسابية حسب الحزب احنا ما استفدنا. إذا اتركوه خلوا تقتل الناس، صح ولا؟ نستفيد. إذا اضعوا كل إعلامكم لهذه القضية. واضح ولا؟ إذن هي المسألة بارك الله فيك مسألة حزبية سياسية. نحن نقول إخواننا نحن نمشي مع الكتاب والسنة وفهم السلف الصالح ونسعى إلى تربية الشباب على الكتاب والسنة والصالح. ولا بد علينا خاصة أنتم يا أهل الرياض وعندكم علماء أجلاء وأفاضل علماء موجودين في هذه المنطقة، يجب عليكم أن تتفقوا على علمائكم وأن تدرسوا عليهم الفقه والتوحيد والسنة، وأن تحرصوا على دروسهم الشرعية، وأن تتعبوا أنفسكم في هذه الدروس لكي ينفع الله سبحانه وتعالى بكم. وأن تعرفوا أنه لا يتم نصر دعوة التوحيد إلا عن طريق القضاء على من يشوهها. لا بد من الموالاة ولا بد من المعاداة ولا بد من الإيضاح. الآن هم على باطلهم يوضحون للناس في كل مكان، حتى بالاستراحات، حتى عند الناس اللي ما صلوا، أنهم على حق، وأن دعاة التوحيد والسنة هؤلاء كلهم فيهم ما لا يخطئون. هم في كل مكان ويأتيهم دعاة التوحيد يفتحون ويخافون ويظنون ويحاولون ويبحثون عن كل المخارج التي تخرجهم عن بيان دعوة التوحيد وعن الولاء والبراء لها، كل من أجل ماذا؟ حتى ما يلحقهم أذى أو ما يلحقهم يا أخي. يا أخي شوف حبيبي، لو كان الأذى ما يلحق أحد لأبعد والله عن أنبيائه ورسوله، وهم أحب الناس إليه. فقول لا، ولكن عندما ترى سورة أنبياء ورسوله كلهم اللي مقتل واللي مسجون واللي مضروب واللي كذا من قبل أتباعهم، ومحمد صلى الله عليه وسلم حصل له كل الذي حصل. وعيسى عليه السلام أراد قتل فرضها الله، وموسى عليه السلام يموت في سيناء حتى بلد ما عنده بلد. الشيء الشطار حتى أن الله يفتح له الأرض. وإبراهيم عليه السلام يأخذه ويقوله بالنار من جراده. ونوح عليه السلام يرسل الله طوفان لكي يعينه ويبرئ قومه. وغير الذين قتلوا كما فعل اليهود مع أنبياء عندما قتلوا زكريا ويحيى وغيره. مش هذا السؤال؟ يعني معقولة يجيني واحد يقول بدعو لدعوة التوحيد وما يبي ولا كلمة واحدة أحد يتكلم عليه ولا يبي أي موقف؟ يقول بعض الناس يقول لي أخي أنا بدعو للتوحيد وأدري منهج السلف الصحيح وكذا وكذا، لكن أبي وظيفتي ما حيتعرض لي، أبي لو لقيت دروس ما حيشوف علي وشيء عند الناس إني فيني ما يخفي. لا، من أسمع تشويه لا ما يشوف دخلني، لا بيشوفون صوتي ولا بيأثرون على رزقي ووظيفتي ولا بيأثرون على سمعتي ولا بيأثرون على مسجدي ولا بيأثرون على كذا ولا بيأثرون على كذا، وبالتوحيد ينتصر. فكيف ينتصر؟ إذا أنت ما تكلمت من نصر التوحيد والثاني ما تكلم من نصر التوحيد، ينزل ملك من السماء ينصر التوحيد عندنا هنا؟ ينزل ملك الله يرسل ملك من الملائكة ينشر التوحيد؟ ايش هذا؟ محمد بن عبد الوهاب اللي قاعد
تقرأ قصة الليل والنهار محمد بن عبد الوهاب الإمام المجدد الإمام المجدد الإمام المجدد. طيب اقرأ سيرته، اقرأ سيرة محمد بن عبد الوهاب، شوف ايش صار فيه حتى أصبح إمام مجدد، صح ولا لا؟ ماذا حصل معه؟ كل ما جاء قرية طردوه ويريدون قتله، ويرسل عليه صاحب الإحساء يقول أعطوني ويريدون أقتله، ويأتي يصل على هؤلاء يقول اطلع على يأتي بلاء من وراء، ويطلع الثاني يطلع. لكن لما نصروا محمد بن مسعود انظر كيف انتصر. ولكن تاريخ محمد بن عبد الوهاب الذي نصر في الليل والنهار المجدد كيف صار مجدد؟ صار مجدد وحاط رجل على رجل، وجسم الناس قال خلاص احنا وحدناه. قاوم ودعا وأودي واكثر من مرة كاد ان يقتل إلا أن الله نصر فيه. شيخ تيمية ابن تيمية شيخ الإسلام شيخ الإسلام. طيب اقرأ سيرة ابن تيمية كيف صار شيخ الإسلام؟ كيف أصبح قائم على البدعة ناصر السنة؟ في زمنه المفتين أشاعرة، أئمة المساجد أشاعرة، القضاة أشاعرة، الحكام أشاعرة في زمنه، كلهم أشاعرة صغيرة. ومع ذلك هذا يسجن مرة ويطرد ويرجع الاسكندرية ويرجع القاهرة ويسجن في دمشق ويسجن ويشوه. ليه؟ من أجل دعوة التوحيد. طيب لماذا تأخذ ابن تيمية إمام عبد الوهاب إمام والإيذاء الذي وجدوه من أجل دعوة التوحيد ما تبغى؟ وصيدة تنشر دعوة التوحيد؟ لكن الدعوة يا أخوان الدعوة تنتشر بداية ثم يخرج ناس يحافظون عليها إلى النهاية. أما مو تنتشر بداية ثم يخرج بعدهم خلف ما يحافظون عليها. تضيع ولا ما تضيع؟ تضيع. محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه وتلاميذه وأبنائه وأحفاده لين قبل لا يطلع عندنا قوانين السنة والتبليغ في هذه البلاد كانت دعوة التوحيد قائمة والناس كلهم عليها وانتشر التوحيد ينتشر في العالم في الهند في أفريقيا في أوروبا ينتشر. فلما قامت دعوة قوانين السنة والتبليغ أصبح إيش؟ يريدون تقوية دعوة التوحيد في موطنها. إذا الخطر الذي أتانا الآن هنا على دعوة التوحيد. فلماذا نحن نتمسك بتاريخ سابق والواقع الذي أمامنا نريد أن يدمر دعوتنا ومع ذلك نحن نسكت وغضب من فصل أبنائنا قصة الآباء والأجداد دعوة التوحيد ودعوة التوحيد والإمام محمد الوهاب والإمام كذا. طيب الإمام محمد الوهاب إمامنا ونربي الأمة على كتبه وعليه، لكن لماذا نحافظ على دعوته وعلى تجديده؟ نحن الآن في هذا الوقت مطالبون أن نحافظ على دعوة محمد الوهاب. فلماذا يأتي الخطر لكي يسقط دعوة عبد الوهاب فنسكت نحن نجبن ونبقى نتكلم فقط دعوة عبد الوهاب ونحن نرى أمامنا أن دعوة عبد الوهاب تحارب ودعوة التوحيد تحارب ودعوة السنة تحارب وإما الدعوة في هذا العصر الذين يشاهدون بالبنان كلهم صوفية وأشاعرة وحياتهم كلها قضوها للقضاء على دعوة التوحيد. أنتم تعرفون في معلومة بعطيكم إياه، تعرفون أن حسن البنا تلميذ يوسف الدجوي وأنه كان كما يقول حسن البنا في مذكرات داعية أنه كان يتردد على يوسف الدجوي فترات يقول لأنه كانت تربطني بيني وبينه صلات روحية صوفية لأنه كان صوفية. وتعرفون من يوسف الدجوي هذا؟ يوسف الدجوي هو الذي أسس مجلة أظن سماها منار الإسلام، مجلة أسسها كلها للتحذير من دعوة عبد الوهاب ومن الخوارج. يوسف الدجوي والقصيمي في كتابها البروق النجدية على من يرد القصيمي قبل أن ينحرف القصيمي؟ البروق النجدية في محو الظلمات الدجوية نسبة إلى يوسف الدجوي، لأنه كان ينزل بمنار الإسلام في مصر، كان ينزل مجلة منار الإسلام، كانت هذه المجلة تحتوي على مقالات التحذير من محمد عبد الوهاب، التحذير من تاريخ محمد الوهاب، أنهم ضد الأولياء، أنهم خوارج، أنهم ينبشون قبور الأنبياء، كله كذب، أنهم. هذا الشيخ حسن البنا اللي حسن البنا في مذكرات داعية التي ألفها قبل أن يمت سنوات يثني عليه ويقول كنت أتردد عليه شيخي. الشيخ الثاني حسن البنا تعرفون من؟ الذي درس عليه الإحياء حسن خزبت، وحسن خزبت له كتاب كامل في الرد على الدعوة الوهابية والوهابيين في نجد والوهابيين في نجد والتحذير منهم. وهذه في مذكرات داعي حسن البنا ذكر أنه كان يدرس شيء علم الدين بعد الفجر عند الشيخ حسن خزبت. هؤلاء يريدون خير دعوتنا. يكفي منهم أن أبناءنا الذين تربوا على منهج حسن البنا والإخوان يسعون الليل والنهار أنهم يسقطون دعاة التوحيد وعلمائه ويربون الناس على الصوفية وعلى الأشاعرة بحجة من باب ثاني من باب الدعوة.
من باب صوفيتهم وأشعريتهم من باب الدعوة. والنتيجة إيش؟ النتيجة أن كلها على حساب دعوة التوحيد وكلها على حساب علماء التوحيد. لأنك إذا بعثت الناس عن علماء التوحيد وعن دعاة التوحيد وجهتهم إلى علماء الأشاعرة والصوفية لكن ببدعة جديدة هي بدعة الجماعات الدعوية وبدعة إخوان المسلمين وتبليغ غيرها. طيب كلكم تعرفون أن محمد الياسر الدهلوي الذي أسس جماعة التبليغ أنه من كبار صوفية الهند وأنه ما تريد يشعري وأسس هذه الجماعة. فهل أسسها لكي تحاربه؟ فكروا يعني في واحد يأسس جماعة لكي تحارب عقيدته؟ لا، وإنما لكي تخدمه. فماذا استفاد محمد الياسر؟ استفاد فائدتين. الفائدة الأولى أنه أحيا في صوفية العالم الدعوة إلى التصوف لكي يواجهون دعوة التوحيد التي ارتفعت القرن الهجري أيام تلاميذ محمد بن عبد الوهاب وغيره. أحيا. اثنين أنه لما تأثر بها أهل نجد وأهل التوحيد في المملكة ماذا صنع؟ أصبحوا لا يوالون ويعادون على عقيدتهم وأصبحوا يأخذون أبناء التوحيد من بلاد التوحيد وبين علماء التوحيد ويرسلونهم إلى علماء الصوفية في البلاد. استفادوا ولا ما استفادوا الصوفية؟ كيف يأتيني شخص يقول هؤلاء فيهم خير وهؤلاء؟ يا أخي يكفي. أنا ما بناقش فقط في التفاصيل أكثر أناقش من وقت باين معنا، لكن أنا أقول يكفي فقط لما تنظر بمنظار خارج إطار عام تجد أن جماعة التبليغ وجماعة الإخوان لا تستطيع مصر دعوة التوحيد في نصرتها، وإنما رموزها التي تربي عليهم كلهم صوفية وشاعرة ورموز التوحيد والسنة في هذا الزمان كلهم تبعد الناس عنه. إذا انتهينا. الكتب التي تربي الناس عليه، يعني هل التبليغ الآن لما يدخل واحد معاهم يربون على واسطية ويدرسون درس واسطية؟ تبليغ؟ شوف التبليغ في الخروج يقول ما حد درس الواسطية ودرس الحين عند الوهاب أبدا. إذا يلا يكفي فقط يكفي هذا، لا يجلس واحد يتجسس. كوني أرى النداء دعوة أدعو إلى دين الله ولا أضع في خروجي ودروسي إلا حياة الصحابة الدهلوي اللي له علاقة بالمؤسسة الصوفية كلهم ورياض الصالحين لأن ما فيها إلا ترغيب وترهيب ما له علاقة بالتوحيد. هذه دعوتي؟ هذه دعوة محمد صلى الله عليه وسلم؟ دعوة عن صلبي هذا؟ من أين من أحدث أمرا لا يكون فورا؟ لا بد أن نعرف خطورة هذه الدعوة على دعوة للتوحيد. لا بد أن نربي أنفسنا كما قلت لكم. إذن عندنا خطوات. الخطوة الأولى أن نهتم نحن بالكتاب والسنة وكتب العقيدة لأن الآن خطورة كبيرة جدا. حتى الآن ترى أحنا قاعدين نواجه العقيدة حتى نعرف وجود النصارى. الآن بعد الفضائيات وبعد قوة الدول النصرانية في الأسلحة والتكنولوجيا وغيرها أصبحت تنشر شبه على الإسلام والمسلمين. النصارى ينشرون شبه، اليهود ينشرون شبه. إذا لا بد أن نعرف عقيدتنا حتى نقف ضد الانبداد النصراني، نقف ضد الانبداد اليهودي، نقف ضد الانبداد العلماني، نقف ضد الانبداد الشيوعي، نقف ضد الانبدادات الكثيرة التي تريد أن تدمر عقيدة الإسلام. كذلك الصوفية والأشاعرة وأهل البدع الآن لهم جامعات ولهم أعمال خيرية ولهم صناديق خيرية تدعم كتب ومطبعها في جميع أنحاء العالم، وهم كلهم الآن متجهين للقضاء على دعوة التوحيد ويساعدهم الخونة الذين عندنا من خواتر التوحيد الذين تأثروا في الإخوان المسلمين تأثروا بالتبليغ. أصبحوا هم الذين يحملونهم إليه وهم الذين يربون الأمة عليهم وهم الذين يسقطوننا يتكفلون لهم بإسقاطنا عند العامة. لابد من الاتفاق أيضا اثنين بعد الدراسة والاهتمام بكتاب السنة بين السلف ومراجعة كتب محمد بن الوهاب وتلاميذه ودراستها ودراسة الشيخ ابن تيمية ودراسة البخاري ومسلم وأبواب التوحيد وغير ذلك. بالله طبعا لأحكام الإسلام والأخرى الصلاة والسلام غيره. كذلك لابد من الاتفاق على علماء الدعوة. علماء دعوة التوحيد لابد من الاتفاق عليهم وحضور دروسهم والدراسة على أيديهم والتفقه على أيديهم وإبرازهم للناس ودعوة الناس للاستفادة منهم واستفتاءهم وإعطاء ثقة الناس بهم. لأن هناك دعاة الحزبية يريدون أن يسقطون ثقة الناس في علمائهم ويجعلون الثقة بهم وبأقفالهم. كما قام بواحد حفظ القرآن وجه الأمة له حتى لو ما عنده علم بالتوحيد حاسب الدنيا كلها ويبعدون عن علمائهم. إذا لابد من إرسال الشباب إلى علمائهم وإعطاء المفتي. لابد أن يعطي، يعني أنتم الآن بالرياض وغيره لازم يعطى المفتي بعد إعلان عند الناس عن طريق فتاوى لازم تكتب وتلصق في المساجد. فتاوى لابد تنشر بين الناس. فتاوى الفوزان كذلك.
فتاوى علماء حتى الناس تعرف. طيب أنا عامي لما أجي بستفتوى بكذا، إذا أنا ما أشوف سئل الشيخ الفوزان، سئل المفتي، سئل المفتي، سئل فلان، سئل فلان، أبدأ أنا أسأل صح ولا لا؟ لكن إذا ما في ما أعرف إلا رموز حتى عند التليفونات. فالقام رفض أحيانا مجاملة، يحطون كم شيخ وتحت يحطون شبابهم 3 4 5 10 تليفوناتها. ليه؟ كلهم يبون مع الوقت على ما تثبت المشايخ الله تعالى يعطيه عمر طويل، كل ما مات شيخ سقط مكانه واحد إخواني طبي صاروا شيخ مرجع. يعني احنا الشباب، احنا من طلاب علم المساكين، لكن احنا الشباب الآن خطونا مشعور إسقاطهم. هم بقى عندهم الشباب ماسكين ترى وراهم، كل ما يموت واحد سقط مكانه كم واحد. قاعدين يهيئون الأمة انت في قصين يهيئون الأمة. لا مات ابن عثيمين ما سقط مكانه، لو مات ابن عثيمين سقط مكانه كم واحد من ربعه. مات مثلا فوزان في الرياض قصدي بعد عمر طويل، مات الشيخ بن باز في الرياض طلعنا كم واحد. وتلاحظون على الملصقات اللي تطلع ايش؟ تبدأ تسمى ايش؟ أسامي والشيبان الكبار بعضهم ما يضعون، بعض الملصقات تنزل ما فيها تليفون فوزان، ما فيها تليفون ابن البيان، فيها تليفون واحد من هالكلا وعنه لا حتى ما يقول مواضعه. بعدين تحت 6 7 ذولا في اللستة من شباب ثلاثة ناس تشتغل. يبون ايش يريدون الأمة في وقت من الأوقات تنظر فإذ مرجعيتها سلمان العودة وتبر حوادث وعايز الجرد بس. والآن قاعد يسوون كذا، احنا مرجعيتنا ما عاوزون. والله كنا في جدة توعية انتداء الشبان عندنا في مكة الفوزان موجود وكذا، وعندنا ناس معانا يتصلون بالعيوان في الضريبة يسألون في الحج وكذا، ولا جاهم واحد عطوا تليفون من العيوان. والفوزان موجود في مكة والمفتي موجود والتليفونات موجودة، ماشي على البراسة، ماشيين خطة موضوعة خلاص اسقاط لكي تصبح المرجعية الدينية لنا حتى نوجه الأمة بعد ذلك كما نريد، بحيث إذا رأينا رأي حزبي لبسناه فتوى شرعيا خلاص ما يعارضنا أحد، لأن الأمة ربت على من أعلامها سلمان سفر فلان ومجموعات اللي تطلع هذا خلاص. ويجيك يوم تجد العالم الكبير عند العوام إذا أفتى بخلاف فتوى الحزبيين يقول لك شنو هذا العالم حسين ما يعرفون صح. العوام عبرهم ما يعرفون، لا شافوه في تلفزيون ولا سمعوه في راديو ولا شافوا فتاوى موثقة حتى من هذا المفتي ولا شافوا شيء، ما يشوفون إلا فتاواهم هم وفتاوى ربهم. فشد حيثه بس الله نوفقنا وينفع بكم وجزاكم الله خير. ترى أنا أشوف صريح لأن الوقت مو وقت ما بال أقوام، ما بال أقوام إذا كان الناس كلهم على الحق وفي واحد وقع في الخطأ جهلا ما ودك تحرجه، مثل ما قال النبي صلى الله عليه وسلم ما بال أقوام يقولون كذا وكذا. أما الآن حرب ضروري بالأسماءهم، هم لازم مع الناس بالأسماء يعطونهم مسامينا، فلان بالاسم احضروه، فلان في كل مكان، ونحن نقول ما بال نضحك على أنفسنا تعطونا تحت. أسئلة وراكم حتى تحدث ما شاء الله طبعا. هذا هو ولكن من يستخدم المخرج بعض العلم في الإعلام على ولاته يستخدم منهم البيع بجواز الخروج على ولي الأمر. هذا الكلام أولا نريد أن نبين شيء، أن الله سبحانه وتعالى جعل الحجة في كلامه وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، ولم يقل الله عز وجل ردوه إلى فلان وعلان. واضح؟ نقول بالنسبة لهذا السؤال الرد عليه من عدة أوجه. الوجه الأول كما هي طريقة الإسلام تيمية وطريقة علمائنا في الرد
أول شيء يردون في الردود التأصيلية. الرد الأول أن الأصل في أي نزاع الرجوع إلى الكتاب والسنة، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله ولا ربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. واضح؟ وهذا أمر نحن متفقين عليه، أن الرجوع إلى الكتاب والسنة. ولا يستدل بفعل صحابي أو قول صحابي فضلا عن تابعي كسعيد بن جبير، فضلا عن من بعدهم إذا كان يخالف الكتاب والسنة. هذا إجماع عند المسلمين. ولذلك الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله جعل من أصول مذهبه قول الصحابي إذا لم يخالف الدليل، وأن الصحابة الاثنين إذا اختلفا فيما بينهما ننظر إلى مرجح من الدليل. إذا فبالتالي إذا كان الصحابة وهم الصحابة إذا قالوا قولا يخالف الكتاب والسنة لا نأخذ بقولهم ونعتذر لهم، ولكن لا نأخذ بقولهم، نأخذ بالكتاب والسنة. فغيرهم من باب أولى. هذه مسألة يجب أن تضعوها أصل في دعوتكم، تربون أنفسكم وتربون الناس عليها. لأن أهل الأهواء إذا فتحتم مجال الرجال أتوا لكم برجالهم، فما فرق رجالنا عن رجالهم؟ حتى الشيعي إذا أردت أن تناقشه وما رجعت إلى الكتاب والسنة، مثل الشيعي قلت له قال ابن باز يقول لك وقال الخميني، إذا قلت قال ابن باز بس بدون دليل يقول لك قال الخميني. تقول ابن باز عالم عندنا يقول لك الشيعي وأنا الخميني عندي عالم. تقول نحن لا نعرف الخميني يقول الشيعي وأنا ما أعرف ابن باز. تقول للشيعي أنا أثق في ابن باز يقول لك وأنا أثق في الخميني. تقول للشيعي أنا لا أثق في الخميني يقول لك وأنا لا أثق في ابن باز. صح ولا لا؟ لكن ما هو المرجع؟ الكتاب والسنة. تقول أن ابن باز يقول كذا لأن الله يقول كذا ورسوله كذا، فبالتالي الشيعي والأشعري والصوفي وأي مبتدع لو خالفت ما يكون خالف ابن باز، وإنما خالف الآيات والأحاديث التي تستدل بها ابن باز. إذن فالأصل هو الدليل. والذي يربي الناس على الرجال أول من يهلك هو، لأنه سوف يخرج رجال ويسحب الناس عنه. لكن إذا ربيتم على الكتاب والسنة هذا واحد. اثنين أنه كما قال السلف أن الحي لا تؤمن عليه الفتن، فالرجل قد يفتن. صح ولا؟ وهناك ناس كانوا صحابة ثم ارتدوا، واضح ولا؟ وهناك صحابة وقعوا في كبيرة وتابوا وهم صحابة لكنهم تابوا توبة نصوحة، واضح ولا؟ إذن فالمرجع الكتاب والسنة. لو جعلنا المرجع في الرجال، ولذلك قول الصحابي أنه حجة إذا لم يخالف الكتاب والسنة. واضح مثلا. إذن قبل هذا الرد الأول اللي هو رجع الكتاب والسنة. اثنين أن الحي لا تؤمن عليه الفتنة، وأن الأشخاص ثم أن الأشخاص لا يعتد بفعلهم إن كانوا يخالف الكتاب والسنة. فما تعتد بفعل سعيد بن جبير، لأن الذي يعتد به الإجماع. فلو كان هناك إجماع من التابعين على جواز الخروج في ذاك الوقت أجمعوا كلهم لقلنا أن هذا إجماع. هذا إذا لم يكن يخالف الكتاب والسنة، لما يخفاكم أن الإجماع لا بد أن يبني على الصحيح. ولذلك ابن تيمية نبه أن الكتاب والسنة والإجماع، وقال ابن تيمية رحمة الله عليه أن الإجماع لا بد أن يقوم على جهة الصحيح، علمه من علم وجهله من جهله. ثلاث القياس، والقياس لا بد أن تسوي الفرع بأصل. من شروط الأصل أن يكون ثابت بالكتاب والسنة. إذن المرجع كله إلى الكتاب والسنة، المرجع كله إلى الكتاب والسنة. فالإجماع مستند على الكتاب والسنة، وحجية أخذت من الكتاب والسنة أشهد عمة على ضلاله، والقياس مستند إلى الكتاب والسنة، وحجة أخذت من الكتاب والسنة، وأصل لا بد أن يكون ثابتا في الكتاب والسنة. إذا نرجع الأمة إلى الكتاب والسنة وإلى الإجماع وإلى القياس المستوفي الشروط المنتفي موانعه، حسب ما ذكر علماء الأصول في كتب العلم.
باقي نأتي إلى سعيد